اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله. الذين يبلغون رسالات الله. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله. الذين يبلغون رسالات الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. ما شاء الله ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون. ولا يخشون أحدا إلا
وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما شاء الله ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين هو الذي يصلي على
وبشر المؤمنين بأن لهم من وبشر المؤمنين بأن لهم من الله بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد